الو. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون؟ اختي انتي بيبيتي لي البارح في الليل جواه 10:30 نتاع الليل. انا بيبيت لك؟ يا سخنة، كيف ما بيبيتينيش؟ numéro نتاعك شكون راح يعطيهولي؟ نجيبهولي الحمامة ولا نلقاه فوق سوينغلاس نتاع الفوق نتاعو؟ ضحكتني. ما ضحكتيش على على بالك. ما ضحكتيش على الربا. اه يا انا ربي. نحكي sérieux. شكون انت؟ يا شكون؟ أنا؟ رحم بابا، قول لي شكون انت. القران وليد عليهم نتاع الاربعة نيشي. اسمع خويا، انا ما عيطلكش، يرحم باباك، شكون انت؟ شكون؟ كيف شكون الربا؟ ما تكفريني شحم باباك. اسمع، ما تخسرش في الهضره، ياك ما نيك تخسرش. ما بربي. تخسرش في الهضره. يا رب، numéro تاعي شكون عطاهولك؟ انا اسمع. ما نيك سمع، نيك سمع، انا ما نسمعش. ما تحشمش. عندي انت واقيلا. عندي عقلية نتاع ديناصور نتاع 7800 قبل الميلاد، دين الرب ثانية هيا. اسمع، واقيلا انت راك شارب دواء نيك خاطيك. شارب دواء خاطيك. الزبي تهبليني انت، ربي دوكا نقول كدين الرب خرج مني numéro تاعك، واش جاب دين قسام ولا عندي؟ ضحكيني. ابك ضحكتني وانا مش قادره. سخنا وموجط ذاغني مع العافية هذه لعب ضربي انت وطالع انت ربي. قاعدة تمني. مين طيح لي يا ربي هذه المصيبة يا ربي؟ سمعتي وين تسكني؟ اسمع، وين تسكن انت نسكن انا. يا ها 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 تخنا واه. اسمع اسمع، وين بلادك انت؟ قول أنا لي راه. يرحم باباك. انا على بالك نسكن في واحد البلاصة. اه؟ لو كان تطلعي انتيا، الشعرة اللي عندك في الوسط تجمد لك. شنو؟ الشعرة اللي عندك في الوسط تجمد لك. وين تجمد لي؟ تجمد لك ازبي، حتى نقول لك يعني باللي عبد الرحمن شرا البغلة. زبي انا نتنك كي نسمعك تضحكي، على بالك شعري بيكي يخرج عند الجيران من الفوق. قول والله، قول والله، واش صرالك؟ وش يصراني؟ اه. تضرب la masse في القحرة من تاعو ومن بعد تخبطني la masse في راسي، يقول لي هذاك اللي مخرج من التليفون تاعنا وتيفها. شكون انت؟ ظن الرب شكون عطاك numéro؟ انت اللي شكون عطاك ال numéro؟ عبالي. ما اسمعي، واش يسموك انت؟ علاش تحوس؟ ما نقول لك. يا سخنة، لا تقولي لي على بالك طلعي لي زبين تاعي. انت على تقولي لي على انت ما مرتي. تحشمش عيدار. نيك ما تحشمش، نعطيك ما تحشمش. خامد. نيك انا خامد جنا عيدار. عليما وطيحي في يدي وما نردكش خضرة تحكي فيها، ما جابنيش راجل. واش نحك؟ واش تحكي؟ واش نحك؟ زبي ثاني ما على بالك. اسمع، راك بهدلتو من صباح وانت يا زبي يا زبي، راك بهدلتو. تساليني؟ دوك نقطع ربو ونرميه للذيابة. تساليني؟ قوليني. ربي لا بغات القطوطه ماشي الديابه بركه. شنو هما؟ بركة ما تهضر بزبك، ياك؟ انا ما عنديش. قطعته. دوك اسمع. والله قطعته. دوك كامل نولو نطيحو، ماشي غير انت اللي تعرف. تعرفي طيحي انت يا وجه القحبه اللي من القطع. أنا قحبة. الزوبيه نتاع واد السمار نعدي. نكت معانا ناك ولا مع يماك؟ نجمع لي ما ندخل ما ننا ما تعرفش تنيك تدخلك manche à balai يخرج من فمك للقرمه نتاع باباك direct عطايا. جبديني اختي. داري. أنا؟ خامد. انا عي داري ونحكمك ندير لك الكلون داري في قعرك يا قحبه. خذيتي الزب طول عرض ارتفاع، جيت تقوليني انا كذا نعطيك اسمع، موك. انت جاب لي ربي jamais انك تعمل. انا اه. انا jamais نك تاع قحبه، بصح نقبضك نضربو لك اكثر من اللي خلاص، درت لها لا، لا، الحماره تاع عبي. وليد عمي. عبي على راه طالع لك الماء لراسك. انا نيكم ها، شوفي له البارح ضربته ولا الحماره خرجت ولا ما بين عينيها. ما تحشمش، تنيك حيوان. نيك اه. سوا راهي طايشه انت تنيك الحيوان يا سوا واحد الحيوان. انا حيوان؟ اروح حيوان ناطق. بلا ربي، شوفي وجي لعندي وكان ما توليش في كل دقيقة تحكي فيها ما نسماش من قران وليد الحاج علي. تاع وجهك، تاع وجهك، وكان ضربوا في روحك ما تحكمنيش وما نيكش معاك يا واحد الداب. شكون انا دب؟ انت يا نيك داب. زبي غير مادام عندي. تنيك دابا انت شوفي، داب. نقول لك حاجه، نهضر لك تسمى هضره الاخرى parce que انا ما عنديش les unités والفليكسيني هذاك ما مشي يخدمو، وانا الزبي نتاعي راه في راسي. اسمع اسمع. نقول لك هضره، ما تقطعيليش الهضره، قلت لك. اي روح خلي هدر. قدامي. هدر. نكمل. شوفي، انا داب داب، بصح الا ما سككش يفتح لك الزك نتاعك. ما تحشمش عيطان. نيك ما تحشمش ولا انت تحشمي غا زبي، وجهك وجه الحشمه. تقول شي راك محرش عن بالك. أنا. تقول شي بالك كاسيطه شحال تهدر. انا قبيلي مغندف من نتايا. نكذب؟ انا قبايلي وزبي واقف. زبك واقف. زبي واقف نعقب في باينة البنات عليك. نتاعك ومنيك زبي. شوفي نخلي عليكم gauche droite. إيه، جماعة كبار ما عينك. تقول دخل فيك ترى ربي طالع فرونا قحبة. صح صح، قول لي صح. flexi ما تقول flexi العشرة. نفليكسي الكبوش نتاعو. وشنو؟ نفليكسي الكعموز نتاعو. باش نتلاقاو. ما نتلاقاش بك. ها الزبي انت نمشي قلت لي مفوضة. هذا وين كنا مع ما نعرفش اني كان انا عارف نمد ترمتي. إيه ما لا نقش نتايا. أنا روح شي واحد ينيكك. انا روح. عطاي numéro un. روح ينيكوك. نيكي يماها. ولا شتي في تعيط الكوارط. ولا تقولني. شتي في الكوارط، شتي في الكوارط. تحتي. اسمع نقول لك، شتي في الكوارط. واش من الكواغط؟ في الكوارط la carte nationale. في la carte nationale ولا ال permis نتاع ال conduire يكتبوك على خصوصيه. ما ضحكيش الزبي، انا زبيت بدك تضحكي. دابك تقتل بالضحك نتايا. عندك راني خليني نقول نكمل لك، خليني نكمل لك بيت القصيده. واش من فهميني القصيدة؟ واش وليت حبيتي نزار قباني نتايا. نيك نزار قباني نعرف زمو سيدي مع الليله نتاع زبي هذه. لحقوا نتايا. ما نيك نلحقو، انا ما نلحقوش، انا عطاي ونموت عطاي. يا واحد الراعي. خليني نكمل لك. انا راعي راعي نتايا. راعيت بالمايز تعطي زمالك واقي. روح روح نيك المعيزة، روح نيك انا المعيزة. انا ولا غير نيك المايز انا يا قحبه. يا ربي. شحال كان نضربوا لك والله تحوسي في الطبيب نتاع اليهود بلا ربي ما يلقاولكش دواك. هذا باه نقولها لك، وروحي تعاطي ونيك مالك جي نقش اخرى. يا واحد العطاي. معليش انا طيب، بصح لو كان نقبضك ولا غير نشلفطها لك، غير نوض لك الحب تاع شباب في سرتك. ترخف ترخف يا عطاي. قحبه بنت القحبه. روح قود. قودي عليا، قودي قودي.